مفيش ثانية ولقيته ماسك ايديا الاتنين ووصل للهدف على طول. كان عارف هو بيعمل ايه، وفي اللحظة دي استسلمت تماما ولقيت نفسي في دنيا تانية. استسلمت لكل حاجة بيعملها. كانت قوته ساعتها قد 5 رجالة في بعض. انا حنان، اتجوزت من حوالي 2 سنين، متجوزة من حبيب عمري حسام. اتعرفت عليه من وانا في الكلية، كنت لسه ساعتها في سنة اولى وهو كان لسه في تانية في البكالوريوس. من اول ما شفنا بعض واحنا حصل ما بينا كيمياء غريبة قوي، يعني تقدروا تقولوا كده كنا بنحب بعض من اول نظرة وفضلنا مع بعض. وهو اول ما اتخرج اشتغل على طول علشان خاطر يتقدم لي. بس كانت مشكلتنا الوحيدة ان هو ما كانش عنده شقة، وطبعا زي ما انتوا عارفين ان دي بتبقى اكبر مشكلة في اي موضوع جواز. ابويا كان موافق عليه كشخصية لانه كان شاب طموح وشاب كويس واخلاقه كويسة، وقال ان هو شخص محترم ومثقف. بس ابويا كان متضايق وقال هتعيشوا فين، وكان رافض تماما ان انا اعيش مع باباه ومامته في نفس البيت وفي نفس الشقة بتاعتهم. بس لما لقاني متمسكة بيه وافق وقال انت حرة. انا بس كنت بنصحك يا بنتي، بس صدقيني فكرة ان انت ما يكونش ليكي شقة خاصة بيكي انت وجوزك، الموضوع ده هيتعبك في جوازك جدا. قلت له يا بابا دي شقتهم كبيرة وهو ابنهم الوحيد، وان شاء الله انا متأكدة من انه حسام ده ربنا هيكرمه وهيجيب الشقة اللي انا نفسي فيها بعدين. المهم ابويا وافق وفعلا اتجوزنا في شقة مامته وباباه. حماتي كانت يعني صحتها على قدها وكانت دايما بتتعب كتير، ويا دوب بعد ما اتجوزنا بحوالي 7 شهور بس حماتي ماتت وبقينا في الشقة انا وهو وباباه. بس حماية ده بقى يعني كانت صحته كويسة قوي ما شاء الله عليه، لدرجة ان بعد شهور بس قليلة من موت حماتي كان هو عايز يتجوز، وقال له حسام ان هو ما يقدرش يعيش حياته بالشكل ده وان هو يعني محتاج للجواز وكده. لكن لما حس ان حسام بقى هيزعل وكده يعني لغى الموضوع او اجله شوية، وعدت الايام على كده. لكن المشكلة ان بدأت الحياة تضيق علينا وراتب حسام ما كانش بيكفي اي حاجة. انتوا عارفين طبعا الدنيا بتغلى كل يوم عن التاني، وكمان حسام طموح جدا وكمان مش ناسي وعده ليا ان هو لازم يجيب لي شقة في اسرع وقت، والشقة دي تكون بتاعتي وخاصة بيا. وكمان كان ناوي ان هو يجيب لي شبكة غير الشبكة اللي هو جابها لي لما كان يعني ظروفه على القد وكده. وفي الاول انا كنت قلت له يعني مبسوطة ومش محتاجة اي حاجة، وصدقني انت كفاية انك تكون جنبي، انا مش عايزة اي حاجة تاني من الدنيا. بس هو ما كانش طبعا مرتاح للوضع دوت، وعلشان كده اول ما جات له سفرية يعني واحد صاحبه شاف له سفرية كده في بلد كويسة، فعلى طول قرر ان هو يسافر ويمشي. انا كنت رافضة الموضوع ده تماما وكنت بترجاه اكتر من مرة ان هو ما يسيبنيش ويسافر، وان انا ما يهمنيش خالص الفلوس، يعني ما يهمنيش اي حاجة غير انه يكون جنبي. بس برضه هو كان مصر على سفره ده وقال ان هو محتاج يعني يجرب التجربة دي، وان ناس كتيرة بتسافر وبتعمل فلوس كويسة، واول يعني ما بيسافروا هناك وضعهم بيبقى كويس وكده. وقال لي ان هو اول ما الفلوس معاه تزيد وكده ويسمح ان وضعه يسمح يعني هيبعت لي انا وابوه نعيش معاه هناك، او حتى وقتها ممكن ابوه يتجوز عادي زي ما هو عايز. ما هو الراجل يعني مش على بعضه خالص ونفسه يتجوز من زمان باي طريقه، وانا اللي هسافر له بس. وطبعا حسام وانا من يوم ما هو سافر وانا من يومها حاسه ان انا مش عايشه. صحيح هو كان بيكلمني كل يوم بالساعات وبنقعد نتكلم مع بعض فيديو، بس ده طبعا لا يمكن يعوضني لحظه واحده عن حضنه. هو كان دايما بيصبرني وبيصبر نفسه، وكتير كنا بنتكلم فيديو كول وبنحاول نصبر نفسنا يعني بشكل او باخر. وطبعا انتوا فاهمين قصدي، لدرجه ان احيانا يعني صوتي كان بيعلى في مره من المرات وكانه معايا بالظبط. ومع الايام كده حسيت ولاحظت ان حماية خد باله او سمع حاجه من المكالمه اللي انا بتكلمها مع حسام، ولقيته في يوم من الايام كده بيقول لي هو انت امبارح بالليل كنت بتتكلمي مع مين؟ قلت له يعني هكلم مين يعني يا عمي، ما انت عارف ان انا بكلم حسام وعارف ان حسام بيكلمني كل يوم. فلقيته بصيت لي كده بطريقه مش ولا بد، الطريقه بتاعه البصه بتاعته ما عجبتنيش، ما فهمتهاش وقتها بصراحه، بس يعني ما ركزتش معاه. هو الحقيقه يعني اصلا كان بيبص لي بصات بطريقه مش بتعجبني، وخصوصا بالذات بعد ما حسام سافر وسابني. انا كنت يعني بحب البس على طبيعتي عادي، ما انا في بيتي كنت
كنت بلبس بقى مكشوف عادي وكده. وفي دماغي ان ده جوزي يعني زي ابويا، مش معقول يعني هيقدر يبص لمرات ابنه كده مهما حصل. وعشان كده ما كنتش باخد بالي من نظراته، يعني ان ممكن يكون نظراته دي على محمل الجد وكده. ده مهما كان هو في مقام ابويا برضه. وفي ليله من الليالي يعني وانا وحسام كنا بنتكلم كالعاده، كنت انا قاعده في الاوضه عادي، بس كان الوضع يعني شويه حبتين ظهر شويه حبتين، وانتوا عارفين لما يكونوا اتنين متجوزين مثلا وبيحبوا بعض الوضع بيبقى عامل ازاي، بالكم بقى لو هما بعاد عن بعض وكده. المهم لقيته دخل عليا الاوضه فجاه حمايه. طبعا ساعتها انا كنت واخده راحتي على الاخر يعني، وكل حاجه كانت مكشوفه يعني في وضع يعني ما يعلم بيه الا ربنا. الراجل ده لقيته دخل وشافني كده وانا عماله اغطي بنفسي ومش عارفه اعمل ايه من المفاجاه اللي انا كنت فيها. ما انا مش مصدقه ان حد ممكن يدخل عليا بالطريقه دي، وهو عينه ساعتها للاسف ما نزلتش من عليا. انا اتمسمرت في مكاني، وبعدين قال لي انت بتكلمي مين؟ الله حسام، طب هاتي ده الواد ده وحشني ما كلمتوش من زمان. خد مني التليفون بعد ما قعدت بقى ان انا اغطي في نفسي وكده بعد الخطه اللي كنت فيها يعني، ولقيته اتكلم معاه شويه، وبعدين قال له خلاص انا هسيبك تكمل كلام مع مراتك، وراح مديني التليفون وخرج. بصراحه الموقف ده رعبني خالص، ازاي يدخل عليا فجاه كده ويشوفني وانا في الوضع ده. قعدت بقى اقول في سري هو يا ترى كان قاصد ولا ايه، مش عارفه. قررت بقى ساعتها ان انا لما اجي اكلم حسام وكده في التليفون هقفل الباب عليا بالمفتاح. بس بعدها بقى الراجل ده بقى بدأ ان هو يبص لي بطريقه تانية خالص، وبيعمل حاجات غريبه مش عارفه يعني. لاحظت ان هو ما عادش على بعضه نهائي خالص، عمال يبص لي في الرايحه وفي الجايه ويعمل نفسه مش عارف بيعمل ايه، ويمسني هنا يعني يروح خبط فيا في اي مكان يعني اكون واقفه فيه. زي ما تقولوا كده لما شافني في الوضع ده مش عارفه ايه اللي حصل له، اتجنن ولا ايه. وانا زي ما قلت لكم هو اصلا يعني من يوم ما بقى وحيد وهو بقى عامل زي المراهقين بالظبط. لحد ما في يوم من الايام كده كنت نايمه، وطبيعي وانا نايمه يعني ببقى لابسه لبس خفيف عادي يعني او زي كده، وحتى احيانا يعني بلبس حاجات خفيفه جدا او مش لابسه حاجه يعني، والجو حر وانا اصلا بحب اخد راحتي وانا نايمه. وكمان غالبا قبل النوم يعني ببقى دايما مع حسام في التليفون. المهم في الليله دي وانا نايمه كده حسيت كده بايد ماشيه عليا، كنت نايمه مش حاسه بحاجه، تخيلت انه حلم يعني. فجاه كده صحيت مش فايقه، بس لما لقيت الايد طولت اكتر وراحت في اماكن بعيده قمت مفزوعه. المهم لما قمت مفزوعه لقيت حمايه جنبي على السرير. المنظر كان مرعب مش عارفه اعمل ايه. انا لما شفته قلت له ايه ده في ايه بالظبط، وقمت مخضوضه وقلت له انت بتعمل ايه يا عمو؟ لقيته راح رد عليا وقال لي عمو ايه، هو انت خليتي فيها عمو؟ ده انت جننتيني، ده انا ما كنتش قادر. قلت له ما يصحش كده، ده انا مرات ابنك، ايه اللي انت بتعمله ده؟ قال لي ايه يعني وايه يعني مرات ابني، هو ايه اللي هيحصل؟ احنا هنقضي وقت كده مع بعض خفيف، لا انا هاكل منك حته ولا حاجه هتحصل، وهتفضلي برضو مرات ابني. هو تقريبا كده كان شارب حاجه لانه ما كانش في وعي خالص، وكان شديد بطريقه غريبه. حاولت ان انا اجري منه بس هو كان عامل كده زي ما يكون كده شاب في العشرينات. لقيته راح جري ورايا ومسكني وشالني وحطني على السرير وكاني زي العصفوره بالظبط. ما كنتش قادره اعمل معاه اي حاجه، لاني بقول لكم هو ما كانش طبيعي ابدا، والدنيا كانت عنده زي الحديد. مش عارفه يعني مش عارفه ده كان ماله بالظبط، ولا كان ايه اللي فيه، ولا كان شارب حاجه، ولا واخد حاجه. انا ما كنتش حاسه بنفسي، وانا كده كده كنت نايمه يعني من غير حاجه، فيعني ما فيش حركه. والتانيه مسك ايديها الاتنين ووصل للهدف على طول، وكان عارف هو بيعمل ايه. في اللحظه دي للاسف انا استسلمت تماما، ولقيت نفسي في دنيا غير الدنيا، استسلمت لكل حاجه هو بيعملها. كانت قوته مش طبيعيه، قوته ساعتها كانه 5 رجاله في بعض مش ممكن. وبعد ما استسلمت ما عدتش بقاوم، لقيت نفسي من غير اي شعور كنت بتجاوب معاه في كل حاجه بيعملها. يعني ده عمري ما وصل للمرحله دي، مش عارفه فاضل قد ايه في الوضع ده لحد ما حرفيا اغمى عليا. مش فاكره ايه اللي حصل بعدها، ما فقتش غير بس الصبح، وما كنتش مصدقه هو ده حصل بجد ولا ده كان حلم ولا كابوس ولا ايه بالظبط. بس فعلا الحاجات اللي وقعت مني هو بيجري ورايا زي ما هي، وكمان اتبهدلت اخر بهدله، واثر اللي كان بيعمله معايا واضح. انا كنت ساعتها بلطم على وشي من الصدمه، مش عارفه اعمل ايه ولا اتصرف ازاي. ظبطت نفسي على قد ما اقدر يعني، حاولت ان انا الم نفسي والبس اي حاجه وخرجت. ولما خرجت في الصاله كنت لاقيه كده قاعد في منتهى البرود ولا كانه عمل حاجه. حاولت اتكلم معاه بس ما عرفتش اقول ايه، وهو ولا جاب اي سيره، كأن بالظبط كده ما فيش اي حاجه حصلت. انا مش عارفه اتصرف ازاي. اقول لجوزي، بس طبعا انا لو قلت لجوزي ده هيبقى فيها طلاقي بالتاكيد، ده مهما كان ابوه.
ولو قلت له عمره ما هيصدق طبعا اللي حصل. وحتى لو انا اتكلمت مع جوزي بالراحه وحكيت له عمره ما هيصدق، ولكن حتى لو صدق يعني اكيد مش هينسالي الموضوع ده، لان طبعا وابوه ده غالي عنده. انا مش عارفه اعمل ايه، وخايفه يكذبني، وخايفه الراجل حمايه ده يتبلى عليا. المشكله دلوقتي ان انا مش عارفه اقول ايه لجوزي. ما انا حتى لو قلت له انا كده بدمر علاقتي معاه نهائي، ما انا اكيد هتطلق، وكمان بدمر علاقته بابوه. انا مش عارفه اعمل ايه ولا اتصرف ازاي. انا خايفه قوي، خايفه ان انا اروح اقول لجوزي وهو ما يصدقنيش، او حتى لو صدقني حمايه يقول ان انا كلامي كله كذب، يقول ان انا ماشيه مش كويس، ويطلع عليا كلام مش حلو. انا مش عارفه اعمل ايه ولا اتصرف ازاي. انا فتحت لكم قلبي وحكيت لكم على حكايتي علشان تقولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي. انا في اشد النصيحه ليكم، ومستنيه كل ارائكم وتعليقاتكم في التعليقات. اعتبروني اختكم وانصحوني وقولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي.